اه والله. من المنطقة هاي كلها. فهذه المنطقة أتمون كله كلها الأطمون هاي. كله دور عربية. مشوار أرمنيت هاي. مشوار أرمنيت. كله دور عربية. كلها دور عربية. على الشمال وعلى اليمين، كثير انهدم، بس هذا المنطقة لسه بتشوف فيها الدور العربية. مقهى. شوف هون على الشمال نشوف هاي صارت مقهى. هذا الشارع بالليل بتقول كله الكل بكون طالع. هذا بيبقى ينغل نغي. لسه لو قدام شوي هي بلشنا من هون شايفين؟ هي. هذا كوفي هيل المشهور عندنا. شوف البيت العربي. ماكدونالدز فيه كمان. McDonald's, great. That's what we need more of in the world. هذا الجنب هذا أجدد، بس برضو كانوا فيه دور عربي هون. شوف الحارة. هذا في دار مكتوب على الحجر تبعها آيات قرآنية. حطوا أرماط فوق الحجر، هاي مكتوب عليها آيات قرآنية، حاطين بس سكروا عليها. هاي مكتوب آيات قرآنية، هاي على الحجر الجواني. هي صح. الملك لله الواحد الأحد. Oh, if you can see it, but on that doorway في آيات قرآن. Surprised they didn't erase it. بيوت العرب القديمة قديش محلى. هلا بدي اخذكم على منطقة تقريبا كل قصر احلى من الثاني. هدول كانوا من الناس الاغنياء بالقدس، مسلمين ومسيحيين.